بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، آج اتوار کے دن کسی بھی وقت یہ دعائیں پڑھو، رزق، حاجت، بیماری، ہر قسم کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ دوستو، اگر آپ اللہ کی رضا کے طلبگار ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے اور آپ کی جولیاں رزق سے بھر جائے، آپ کے مشکلات حل ہو جائے، تو آپ نے ان دعاؤں کو آج اتوار کے دن ایک مرتبہ پڑھے، خود بھی پڑھے اور دوسروں کو بھی اس کے بارے بتائے۔ انشاءاللہ ان دعاؤں کی برکت سے اللہ پاک آپ کی حاجتوں کو پورا فرمائے گا، نیک اعمال کی توفیق نصیب ہوگی، اللہ کی رضا حاصل ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ زندگی میں سکون اور خوشحالی بھی آئے گی۔ تو آئیے دوستو، دعائیں سماعت فرمائیے جو آپ نے آج اتوار کے دن پڑھنی ہے۔ اگر ممکن ہو تو یہ دعائیں میرے ساتھ ایک مرتبہ پڑھیں۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم، یا عزیز یا جبار یا متکبر، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، استغفر الله ربي واتوب اليه، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا الہ الا اللہ سبحان الفتاح العلیم، استغفر اللہ یا رحیم یا رحمان یا جار المستجرین، یا ولی المؤمنین یا صاحب کل غریب، لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم، لا الہ الا اللہ سبحان العزیز الغنی، لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وإلہکم الہ واحد، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہم اغفر لی وارحمنی سبحان الغنی العظیم، یا مسبب الاسباب سبحان الحی الذی لا يموت، رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک، سبحان العلی الاعلی سبحانہ وتعالی، سبحان القائم الدائم سبحان الحی القیوم، استغفر اللہ ربی وارحمنی فاللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، ربنا علیک توکلنا وإلیک انبنا وإلیک المصیر، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم، غفار الذنوب وستار الغیوب، واتوب الیہ، سبحان رب العالمین، سبحان الجبار المتکبر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یا وہاب هب لی من نعمت الدنیا والآخرة انک انت الوہاب، اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز، یا حی یا قیوم، یا حی لا يموت، یا حی لا الہ الا انت، یا ذا الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، الحمد للہ رب العالمین، اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمت من کل بر وسلامت من کل اسم، لا تدع لی ذنب الا غفرته ولا ہم الا فرجته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد
وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما ركن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وأزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم لا تدع لي ذنب إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما ركن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلی العظیم. پیارے دوستو، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اس دعا کو ضرور پڑھ لیجئے گا، اور مزید اس طرح کے ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل وظائف امید کی کرن کو ضرور سبسکرائب کریں. تمام دوستوں سے التماس ہے کہ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں. شکریہ.